الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمن، والنور، الفرقان، الشعراء، النمل، والقصص، العنكبوت، الروم، القمان، السجدة، الأحزاب، سباء، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، زخرف، الدخان، الجاثيات، الأحقاف، محمد، الفاتح، الحجرات، القاف، الذاريات، الطور، النجم، والقمر، والرحمن، الواقع، الحديد، المجادلة، الحشر، الممتحنة، صف، الجمعة، المنافقون، التغابن، الطلاق، التحريم، الملك، القلم، الحاقة، معارج، النوح، الجن، المزمل، والمدثر، القيامة، الإنسان، المرسلات، النبأ، النازعات، العبسة، والتكبير، الانفطار، المطفف، الانشقاق، البروج، الطارق، الأعلى، الغاشية، الفجر، والبلد، والشمس، والليل، أضحاها، الشهو، التين، الأعلق، القدر، البينة، الزلزلة، العاديات، القارعة، تكاثر، العصر، الهموزة، الفيل، قريش، الماعون، الكوثر، الكافرون، نصر اللهب، الإخلاص، الفلق، والآخر، والناس.